الناصريه وكرم الناصريه، الساعة ب3 الظهر، وشفت لقطة حلوه، شاب على قد حاله حاط له فلينه ويعزب للزوار. شوف طريق شوية قطعه، هذا الطريق ما بي يعني مواقف مثل ما تقول، مقابل زيتون. شوف اللقطة الحلوة والعزوبيه عند كرم الناصريه. والله عم الناصريه عظيمة بكرم وعزوبته. وضع وصي، تعال. اهلا وسهلا، حياهم الله، السلام. اهلا اهلا، هلا بزوار ابو عبد الله، اهلا وسهلا. وسهلا، حياكم الله. يا هلا يومية. ما شاء الله عيني. الخدمة العظيمة الناصريه، شخص متواضع، اجواء بسيطه، خدمة الحسين يقول حلوة. طيب قواك الله، عظم لك الاجر، موجود ان شاء الله. شلون صحتك؟ شفناك اجواء حلوة وجاي تخدم. اهلا وسهلا. يعني بدون موقف، بدون شيء، بدون راس، المتواضعة البسيطة هاي. يعني اكو جماعة نوبات يسالون موكبك وين؟ نعم. يعني اقول لهم موكب انا متجول شوي. الله. يعني هو شوي، الحمد لله والشكر. ما نسوي من الامام الحسين عليه السلام. يعني شيء قليل بحقنا. خير وبركة ابو عبد الله ان شاء الله. الحمد لله والشكر. بعدنا كله الامام الحسين ما محتاجين، احنا المحتاجين. شيء اكيد، شيء اكيد. محتاجين بكل شيء، يعني الامام الحسين عليه السلام. انت خدمتك من يسالوني قلت لك كل من مقدور وامكانيته يعني. نعم. الصبح انا بالعمل شوية ما اقدر. قواك الله. ورا العمل من احل اباشر يعني. ماجور طيب. ابقى يعني من هنا لحد مثلا 12 بالليل يعني. نعم. اما اجيب وجبات غير هاي. يعني لا خلصت. لا خلصت. بالليل مستمر. اجيب منها مستمر. حلو. اي. عاشت ايدك. كنت قبل سفر طالع. نعم قواك الله. اطلع فوق من الطاقة. عظم الله لك الاجر يا طيب يا حبيبي. يصير خدمة بالطاقة اتحول على هذا. خير بك، بس نعم انا جاي اشوف هسه المواقف كلها، الناس عندها مواقف شيء، فانت هاي دراستك المتواضعة وجاي تفتر بها، يعني وين اماكن زوار، اماكن قطعه جاي تتوزع. عندك ماي وهاي الفلين وهاي الطبيعة. يعني زين هاي خدمتك كلها، اذا اعطيك $100 بطل تقعد تسكت $100. والله $100 لو تعطيني هسه ايش تعطيني يعني؟ الله اكبر. ابد والله. كرم عراقي ليش؟ شو معصب يعني اقول لك السلام الله يا عبد الله الحسين وتعب يعني هذا الشغل والاجواء والحر، يعني بالشغل يعني نشتغل وتعبانين. عظم الله لك الاجر. نجي لهنا ما ودنا نرجع للبيت، الله شاهد. قواك الله ابو عبد الله ان شاء الله. ماجور يا طيب. الله يحفظكم الحمادي. جميع. ممنون.